السلام عليكم صديقي، وشنو رايك بالمنتخب؟ من يقول لك تصور، من يقول لك تفوت جسم تصوير تصوير. كابتن، بس تني رايك. عليك على الكابتن يا منتخب. كابتن. وين تريد توصل يا أخي؟ بس هو ده تاخذ نتيجه. اسلم عليك، روح توكل يلا. هم يحترم. يلا. شوفنا غير واحد يمشي يمشي. السلام عليكم صديقي، watch لعبه المنتخب وان شاء الله نفوز. شنو توقعاتك؟ المنتخب نصعد كاس عالم او لا؟ يا كاس العالم، هو البرازيل ما حدا كاس العالم، احنا نحدا. والله يفتهم يفتهم. يلا. هذا جماعة. تعال ها معود. توقعاتك؟ ما نحدا. والله متفائل هذا. السلام عليكم والله صديقي قاعد تشتغل. السلام عليكم، شو رايك باكر لعبه المنتخب؟ شو رايك، نفوز او لا؟ نتاهل كاس العالم او لا؟ اخوي، ما تشوف اطلع برا من مكسر دار المي يا كاس العالم يا منتخب. ما تطلع برا، تطلع بدون يقولك صور. اريد بس رايك. شباب يا اخوي، اطلع برا، تطلع تعطينا برد احنا يا منتخب. والله اخوي اطلع برا. والله هذا راي الشارع العراقي بالمنتخب. ان شاء الله باكر فوز وتاهل كاس العالم. تعال تعال تعال.